أهلا وسهلا بكم مستمعين في هالمتابعة المعمقة لأخبار محترفين المغاربة في الملاعب الأوروبية طبعا. جمعنا لكم آخر التقارير الصحفية المتخصصة اللي تابعت أداء اللاعبين في مباريات فرقهم الأخيرة. ومهمتنا اليوم خلينا نقول مش بس سرد للأحداث أو للنتائج، لا، رح نحاول نغوص شوي أعمق عشان نفهم مستوى اللاعبين الحقيقي، لحظات التألق وكيف صارت، التحديات اللي واجهوها وكيف ممكن هالشي يأثر على مسيرتهم مع أنديتهم وطبعاً مع المنتخب. قبل البدء المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصل بأهم الأخبار العاجلة. خلينا ندخل في الموضوع مباشرة ونبدأ باللاعب اللي كان حديث الصحافة الإسبانية بقوة هالأسبوع، عبد الصمد الزلزولي مع ريال بيتيس. التقارير وصفته بملك المباراة أمام ريال سوسيداد. فعلاً، وصف ملك المباراة من صحيفة آس ما جاء من فراغ أبداً. الزلزولي كان المحرك الأساسي لبيتيس، هو سجل الهدف الأول، لكن الأهم صراحة هو كيف سيطر على إيقاع اللعب. مش بس الهدف. لا، ما يميز أداؤه هالمرة هو الحرية التكتيكية اللي المدرب بيليغريني أعطاه إياها. كان يتحرك من اليسار للعمق، يخلق زيادة عددية ويستغل مهارته الفردية بشكل فعال جدا، خصوصا بعد عودته من الإصابة اللي أثرت عليه بداية الموسم. مش مجرد أرقام جيدة مثل ما ذكرت التقارير عن العرضيات والمراوغات والتسديدات، لكن في بعد تكتيكي وثقة بالنفس واضحة، خصوصاً إنها مباراته رقمية في الليغا وهو لسه بعمر 23 سنة فقط. تماماً، الثقة كانت واضحة جداً في جرأته على المراوغة، على التسديد. بيليغريني واضح أنه يراهن عليه ليكون عنصر حاسم هجومياً، وهذا الأداء يعطي مؤشرات قوية أنه ممكن يكون عند حسن الظن، ويمكن يثبت لناديه السابق برشلونة أنهم خسروا موهبة حقيقية، بس طبعاً الاستمرارية هي التحدي الأكبر له. طيب، من إسبانيا نروح لليونان. أيوب الكعبي كان هو البطل في ديربي أثينا، المباراة الملتهبة بين أولمبياكوس وباناثينايكوس. الأجواء كانت مشحونة كالعادة، مش هيك؟ أكيد، أجواء الديربي دايماً غير، والكعبي ظهر في اللحظة الحاسمة فعلاً. المصادر وصفته بالأسد، وهذا الوصف يعكس روحه القتالية العالية. سجل هدف التعادل في الدقيقة 92، هدف قاتل أنقذ فريقه من خسارة أمام الغريم التقليدي، وهذا هدفه الثالث في 4 جولات، وهذا يوضح أهميته كهداف لأولمبياكوس وقدرته على الحسم في الأوقات الصعبة. صحيح، الهدف كان ثمين جدا، حتى لو كلفوا إنذار بسبب طريقة احتفاله الحماسية الزايدة شوي. طيب، ننتقل الآن للدوري الإنجليزي الممتاز. نصير مزراوي كان له حضور قوي مع مانشستر يونايتد ضد تشيلسي. مزراوي شارك أساسي في فوز مهم جداً لمانشستر يونايتد 2-1، وقدم مباراة متوازنة وممتازة دفاعياً وهجومياً في مركزه كظهير أيمن. لعب 65 دقيقة والفريق كان متقدم 2-0 وقت خروجه. موقع التحليل الإحصائي سوفاسكور أعطى أعلى تقييم في فريقه 7.7. تقييم 7.7 ضد فريق بحجم تشيلسي يعتبر لافت جداً. شو اللي ميز أداؤه بالتحديد ليحصل على هذا التقييم العالي برأيك؟ هل كان فقط بسبب النتيجة؟ لا، التقييم يعكس أكثر من مجرد النتيجة النهائية. مزراوي أظهر انضباطاً تكتيكياً عال جداً، تدخلاته الدفاعية كانت ناجحة في أغلب الأحيان، وساهم بشكل جيد في بناء اللعب من الخلف والخروج بالكرة. صحيح تشيلسي قلص الفارق بعدما خرج والفريق شهد طرد كاسيميرو لاحقاً، بس مساهمة مزراوي كانت واضحة ومؤثرة طول فترة وجوده في الملعب، وهذا اللي رفع تقييمه. فعلا فوز مهم لليونايتد لرفع المعنويات أكيد. طيب، من إنجلترا إلى هولندا، إسماعيل صيباري أخيراً خلينا نقول فك النحس وسجل أول أهدافه مع أيندهوفن هذا الموسم. نعم، انتظر شوي حتى الجولة السادسة ليسجل. الهدف جاء برأسية جميلة وفي وقت مبكر من مباراة القمة ضد آياكس اللي انتهت بالتعادل 2-2. تسجيله بعد أكثر من 400 دقيقة لعب أكيد رح يخفف الضغط عليه ويعطيه دفعة معنوية كبيرة. مباراة القمة هاي كانت متقلبة، أيندهوفن تقدم مرتين وآياكس عادل النتيجة في كل مرة. كيف كان تأثير صيباري بشكل عام في المباراة بعيداً عن الهدف؟ الهدف المبكر كان مهم طبعاً، لكن المباراة بشكل عام كانت صعبة وتكتيكية.
سوباري حاول يقوم بدوره في خط الوسط، يربط الخطوط، يساهم في الضغط. التعادل حافظ على مركز الفريقين في القمة، لكن الأهم لصوباري هو كسر الحاجز التهديفي، وهذا ممكن يفتح له الباب لمزيد من المساهمات الهجومية في المباريات الجاية. نرجع مرة تانية لإسبانيا، وتحديداً لمباراة ريال مدريد وإسبانيول. الظهير الأيمن عمر الهلالي قدم أداءً دفاعياً ملفت مع إسبانيول رغم خسارة فريقه 2-0. صحيح، الهلالي لعب المباراة كاملة وكان قدامه تحدي كبير جداً بمواجهة فينيسيوس جونيور. طبعاً اللي يلفت النظر هو حصوله على أعلى تقييم في فريقه 7.3 من سوفا سكور رغم الخسارة. هذا يدل على مجهود فردي كبير بصراحة. لافت فعلاً إنه مدافع في فريق خاسر بهدفين يأخذ خير تقييم. كيف نجح في ذلك أمام لاعب سريع ومهاري زي فينيسيوس؟ البدنية بشكل جيد في الالتحامات الفردية. أكيد فينيسيوس خلق خطورة وتفوق في بعض المواجهات، هذا طبيعي، لكن صمود الهلالي ومحاولاته المستمرة للحد من خطورته كانت واضحة ونالت التقدير، وهذا اللي انعكس في تقييمه المرتفع مقارنة بزملائه. تمام. وفي نفس المباراة إبراهيم دياز شارك كبديل مع ريال مدريد في الدقائق الأخيرة. نعم، دخل في الدقيقة 77. مشاركة متأخرة، يعني ما اختبرته كثير، لكنها تضاف لسجل مشاركاته مع الفريق الملكي. طيب، تكلمنا عن لحظات التألق، لكن في كمان لاعبين واجهوا بعض الصعوبات هذا الأسبوع. خلينا نبدأ بشمس الدين الطالبي مع ساندرلاند في إنجلترا. مدربه يثني على تنافسيته، لكن أرقامه في مباراة التعادل 1-1 ضد أستون فيلا كانت متواضعة شوي هجومياً. بالفعل، هذه مفارقة مثيرة للاهتمام. المدرب يقدر مجهوده وقتاليته، وهذا مهم جدا، لكن الأرقام الهجومية مش دايما تعكس هذا الشيء. لعب 80 دقيقة، لمس الكرة 26 مرة فقط، سدد مرتين، واحدة بين الخشبات، وقدم تمريرة مفتاحية واحدة. هذا ممكن يكون بسبب دوره التكتيكي في الفريق، أو يمكن لصعوبة إيجاد المساحات ضد الدفاع المنظم مثل أستون فيلا. هل ممكن يكون دوره أكثر تكتيكياً؟ مثلاً الضغط، استعادة الكرات، وهالأشياء ما تظهر مباشرة في إحصائيات اللمسات والتسديد. هذا وارد جداً. أحياناً مساهمة اللاعب ما تظهر في الأرقام الهجومية التقليدية. ممكن يكون مكلف بواجبات دفاعية أو الضغط على حامل الكرة، وهذه أمور المدرب يقدرها، لكن الإحصائيات البسيطة مش دايماً تعكسها. التعادل بشكل عام أبقى ساندرلاند في وسط الترتيب. وفي نفس الدوري الإنجليزي أمين عدلي مع بورنموث ما حصل على فرصة كافية ليثبت نفسه. دخل في الدقيقة 75 ضد نيوكاسل ولم يلمس الكرة إلا 8 مرات في مباراة انتهت بالتعادل السلبي. دخوله متأخر في مباراة مغلقة دفاعياً ضد فريق قوي ومنظم زي نيوكاسل يجعل مهمته صعبة جداً. 8 لمسات في ربع ساعة، هذا يعكس مدى الصرامة الدفاعية اللي واجهها وصعوبة إيصال الكرة له في مناطق خطيرة، وهذا يبرز تحدي التأقلم مع القوة الدفاعية في البريمير ليج لبعض اللاعبين اللي جايين من دوريات تانية. ننتقل لإيطاليا. ديربي روما كان صعباً على رضا بلحيان لاعب لاتسيو. تجربة متناقضة جداً لبلحيان بصراحة. دخل مبكر كبديل في الدقيقة 14 وقدم أداء جيد ومجهود واضح في البداية دفاعياً وهجومياً. كان يبحث عن ترك بصمة في مباراة الديربي المهمة هذه، لكن للأسف تدخل خشن شوي كلفه بطاقة حمراء مباشرة، وهذا في وقت كان فريقه متأخر بهدف ل0. هذا الطرد عقد الأمور كتير على لاتسيو اللي خسر المباراة بنفس النتيجة. قرار صعب في توقيت حرج جداً. وعلى الجانب الآخر نائل العيناوي شارك مع الفريق الفائز روما في الدقائق الأخيرة. نعم، دخل العيناوي في الدقيقة 81. الهدف كان المساهمة في تأمين خط الوسط والحفاظ على التقدم. دقائق قليلة، لكنها كانت في سياق الفوز بالديربي، وهو فوز مهم رفع روما للصدارة مؤقتاً. وفي إسبانيا كمان معاناة ثانية كانت لمروان سنادي مع أتلتيك بلباو. سنادي دخل كبديل في الشوط الثاني، وفريقه كان متأخر أمام فالنسيا. المدرب حاول فيه ينشط الهجوم، لكن المباراة كانت صعبة جداً على بلباو، خصوصاً بعد طرد أحد مدافعيهم. خسر الفريق 2-0، وصعب على سنادي يغير شيئاً في ظل هذه الظروف. وأخيراً فيه عامل يمكن يكون خارج عن إرادة اللاعبين تماماً، وهو اللي صار مع أشرف حكيمي. بالضبط، مباراة الكلاسيكو المنتظرة بين باريس سان جيرمان ومارسيليا تأجلت من الأحد للاثنين
بسبب سوء الأحوال الجوية. وشو علاقة هذا بحكيمي بشكل مباشر؟ التوقيت الجديد للمباراة يوم الاثنين المساء يتزامن تماماً مع حفل توزيع جوائز الكرة الذهبية لمجلة فرانس فوتبول. حكيمي مرشح ضمن قائمة 30 لاعب لأفضل لاعب في العالم، لكن بسبب التزامه بالمباراة المهمة لفريقه ما رح يقدر يحضر الحفل في باريس. يعني ظروف خارجة عن إرادته تماماً حرمته من التواجد في هذا الحدث المهم. إذن كانت هذه نظرة سريعة ومكثفة بنفس الوقت على أسبوع حافل للاعبين المغاربة في أوروبا. شفنا عودة قوية للزلزولي بأداء ملك المباراة، وأهداف حاسمة للكعبي في الديربي، وصبايري يكسر حاجز التسجيل أخيراً، وأداء دفاعي مميز لمزراوي مع يونايتد والهلالي أمام ريال مدريد. وفي المقابل تابعنا كمان تحديات مختلفة، صعوبات هجومية للطالب بمعدل في الدوري الإنجليزي القوي، بطاقة حمراء مكلفة لبلحيان في ديربي روما، وصعوبة تغيير واقع مباراة معقدة لسنادي. وما ننسى الظرف الخاص اللي منح حكيمي من حضور حفل الكرة الذهبية، يعني صورة شاملة تعكس التنوع الكبير في تجارب المحترفين المغاربة. بالفعل تجارب فردية غنية جداً، فيها النجاح وفيها التحدي. وهذا يتركنا مع سؤال مهم للتفكير فيه: كيف يمكن لهذه التجارب المتنوعة بكل ما تحمله من نجاحات فردية، لحظات تألق، وأيضاً فترات صعبة وتحديات وتأقلم، كيف ممكن تصب في النهاية في مصلحة المنتخب الوطني؟ كيف يمكن تجميع هالخبرات المختلفة لتعزيز قوة وأداء أسود الأطلس في الاستحقاقات الكبرى الجاية؟ هذا هو التحدي الدائم. المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصل بأهم الأخبار العاجلة.